والدتك بتدعي لك بالهدايه. ومعانا صديقك اسمه ايه قلت لي؟ احمد حسين. احمد، اهلا يا احمد. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بيك، اهلا بيك، اتفضل. احب بس في البدايه اطمن والده اسماعيل ان مصر فيها مئات الالاف من البيوت اللي فيها ملحدين، مش انت الحاله لوحدك. ما تديناش بس ارقام يا احمد. ما تدينيش ارقام لان انت ما عندكش احصائيه بالارقام. لا ثواني لو سمحت اديني فرصه، اللي كنت بتقطع اسماعيل ومفيش حياه. لو سمحت، بس لما تقول معلومه غلط من حقي اقاطعها. ما تقوليش ارقام لان ما عندكش احصائيه بالاعداد. قول بس ما تقوليش ارقام مغلوطه. اتفضل. اولا بطمن والد اسماعيل ان ملايين المصريين ملحدين. لا مش ما تقوليش ملايين لان ما عندكش ارقام. لا انا اسفه يا احمد، انا اسفه. انا اسفه، مش من حقك تقول لي ارقام. كلمني فكرك، ما تقوليش ارقام ما عملتلهاش احصائيات. بعد اذنك يا اسماعيل، بعد اذنك يا اسماعيل، اتفضل اتفضل اتفضل. حضرتك دلوقتي بدأت انتم مع اسماعيل. الدكتور اول مغالطه وقع فيها الدكتور اللي بيناقش اسماعيل قال ان نظريه التطور دي جحدت تماما، مع ان الكلام ده يعتبر في عرف المجتمع العلمي كله جهل. المجتمع العلمي مجمع في العالم كله على ان النظريه دي نظريه مقبوله 100%، زيها زي نظريه الجاذبيه. دي الحاجه الثانيه، انا شايف ان النقاش مع اسماعيل واخد شكل يعني الحلقه للاسف في صورة لا تنتمي لهذا العصر، صورة تنتمي للعصور الوسطى. محكمة تفتيش فعلا. عصور وسطى ايه؟ هنتكلم عن دين ثابت لا يتغير يا احمد. جريمة. وبعدين الدكتور المتخصص في الدين، انا كمان متخصص في الدين، انا حافظ القرآن الكريم زي اسمي وحافظ احاديث كتير جدا، ممكن اكتر من الدكتور حافظها. انت حافظ القرآن الكريم يا احمد؟ انا برضه بقول له ان انت انا بكلمك عن الاسلام اللي انت اصلا المرجعيه بتاعتك اصلا الهشه الضعيفه مبنيه على ان القران متواتر. لا انا اسفه لا انا اسفه تقول فكر ولكن بدون ان تهاجم الدين الاسلامي. انا بشكرك. لا انا اسفه. شكرا. اتفضل يا دكتور. انا ارفض وانا ارفض ان هو يتهجم على الدين الاسلامي. يقول فكره بس ما يتهجمش على الدين. حضرتك مش فاهمه هو بيقول ايه. اتفضل يا دكتور. لا هو طعن في القران. لا اسمعني بقى. هو غير مرحب باي مداخله اذا كان هيطعن في القران. انا متاسف انا مضطر ان انا انسحب. احنا صوتنا كده، احنا جايين نشوه اكتر ما احنا مشوهين. احنا في الاخر احنا مواطنين مصريين، وانا مش واخد فرصتي. تمام. ولا صديقي احمد اخد فرصتي. انسحابك هروب. بالزبط. لو عايز تنسحب اعتبريه هروب يا فندم، اعتبريه هروب. انا بشكركم جدا وبشكر اصدقائي اللي متابعيني وبيحاولوا ان هم يدعمونا. تمام. انا معايا المستشار عبد الله فتحي. اتفضل يا سياده المستشار، وكيل اول نادي القضاء. انت قلت انك منسحب. لا ممكن اكمل بس كلامي وانسحب؟ ممكن خلاص. انت انسحبت من الحوار يا شكرا. اشكركم. انت انسحبت. شكرا ليك. طيب المستشار عبد الله فتحي وكيل اول نادي القضاء. سياده المستشار اتفضل. مساء النور يا فندم. اتفضل يا فندم. اولا بتحفظ اولا على طبيعه البرنامج، يعني مش مفروض ان حضرتك تخصصي حلقه لمن كفر بالله سبحانه وتعالى ومن ملحد ويشر الحاده. ويعني بتحفظ على الحلقه تماما، لان مش مفروض ان لا دي موضوعيه ولا حريه راي ولا حريه عقيده. هل نسيب الشباب واولادنا يا سياده المستشار فريسه لمثل هؤلاء، ولا يكون معانا اشخاص محترمين زي حضراتكم زي فضيله الدكتور كمان علشان لا نتركهم؟ يعني هل المفروض ان احنا نسيبهم فريسه للافكار دي؟ يعني